السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير نتوما والعائله ديالكم. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم ليا. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه اللي انا مجرباها وعطاتني واحد النتيجه مزيانه والله العظيم البنات. ملي كنت حامله شعري ديالي كله نزل، ودابا الحمد لله كله رجع بفضل هاد الوصفه. كنتمنىكم تجربوها وتردوا عليا. عندنا هنا واحد الفلفله خضراء مغسوله ومنشفه مزيان من الماء. عندنا هنا واحد الراس ديال الثومه احمر. عندنا هنا عظم ديال التمر حرقتهم مزيان في الفران حتى تيوليو بهذا الشكل. عندنا الزيت البلديه. دابا غناخذ واحد القريعه ديال الدجاج حتى هي مغسوله ومسوحه مزيان. عندنا نقطع الفلفله على شكل مربعات. يمكن لكم تزيدوا الكميه ديال الفلفله كما بغيتوا، حتى ديال الثومه مزيانه للشعر. انا بعد ما ساليت الفلفله ديالي في التقطاع غنبدا بالراس ديال الثومه. ناخذ الثومه نضربها بالموس حتى تتفرق كما كيبان لكم في الفيديو. انا نبقى ندير بحال هكا حتى نكمل هاد الراس ديال الثومه كله اللي عندي. ثم بطبيعه الحال عارفين الدور المهم ديال الثومه، كتنشط الدوره الدمويه مزيانه بزاف الفروه ديال الشعر، كتخليش البكتيريا فيها. انا دابا قربت نسالي الراس ديال الثومه، انا ساليته حتى هو نديرو مع الفلفله. دابا غادي ندوزو للعظم ديال التمر. انا جبت واحد القاغيط ولا بلاستيك ولا مهراز، وكنبقاو نضربو هاد العظم ديال التمر حتى تيوليو لنا على شكل غبره كما موضح لكم في الفيديو دابا. وبالنسبه للي اللون ديال شعرهم فاتح ما يرجعوش بحال البودره، يخليوه شويه شاد في راسو باش ما يغيروش لهم اللون. انا هنا دقيته مزيان حيت الفوائد ديال التمر لا تحصى، مزيان حتى للشفار. تقدروا ديروه مع زيت بلديه وتخليه وتبقاو ديروه للشفار حتى هو راه مزيان ليهم، مزيان كيطولهم. حتى هو غادي نزيدو في ديك القريعه ديال الدجاج كما كيبان لكم. غنزيدو دابا الزيت البلديه حتى نغطيو ديك الثومه وعظام ديال التمر والفلفله ما يبقاوش باينين، يتغطاو هما كما كيبان لكم. هاد القريعه نخشيوها في البلاكار، شي بلاكار ما كيوصلش ليه الضوء المده ديال 10 ايام. مورا 10 ايام كنبداو نستعملوا هاد الزيت مره وحده في الاسبوع. كنشقوا بها شعرنا لمده ديال ساعتين، نمشيو نغسلوها من بعد. انا متاكده الا مشيتو تجربتوها غادي تلقاو على النتيجه، حيت انا مجرباها هكا علاش كنهضر لكم عليها بحال هكا. دابا غادي ندوز معكم لواحد الوصفه الثانيه كتنقي الوجه وكتعطي واحد اللمعان وحتى هي سهله وبسيطه. عندنا هنا صفر ديال البيض، عندنا معلقه صغيره ديال القرفه، والقرفه الروميه ماشي البلديه حيت البلديه شويه مجهده ما تصلحش للوجه. وبالنسبه اللي عندهم البشره ديالهم حساسه ما يديروش معلقه صغيره كلها، نديروا غير راس ديال المعلقه كافيهم. بالنسبه لهذا الماسك تيوحد حتى اللون، يمكن ليه ديروه على يديكم على وجهكم حتى على الرقبه ديالكم.
والنتيجه ديالو مضمونه 100%. وتبارك الله هادشي طبيعي ديما خص بنادم يبقى عليه بالمداومه، وشحال ما طال كتكون النتيجه. ولكن هاد الوصفه كتبان لكم النتيجه من المره الاولى. انا دابا بقيت كنخدم القرفه والصفر ديال البيضه حتى تيوليو على شكل كريم بحال هكايا. انا غندوز معكم نديرو فوق يدي على هذا الشكل. والمده اللي كنديرو هي 15 دقيقه حتى تحسوا بوجهكم بدا كيتجبد، وتقيسوا الماسك بيديكم كتلقاوه نشف مزيان. دابا انا نخليه حتى ينشف ونرجع معكم. ها هو دابا بعد ما نشوف كما تيبان لكم كتولي. نبقاو نديرو حركه دائريه بحال هكا بحال الكوماج حتى نحيدوه، وكنغسلوه بالماء دافي وباي غسول كتغسلوا به وجهكم. دابا انا نغسلو بالماء دافي ونرجع معكم. انا غسلته دابا ورجعت معكم كما كيبان لكم النتيجه رائعه. بعد ما كنغسلو كندير كريم ديال الورد ولا الماء الورد ولا اي كريم عندكم. انا دابا نستعمل هذا الكريم، ها هو قلعه مكونه كريم بالورد. وكنتمنىكم تجربوا هذه الوصفات اللي قدمت لكم اليوم، وتكتبوا لي في التعاليق كيف جاتكم الوصفات. وبالصحه والراحه الى الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.